أول شي السلام عليكم. ثاني شي التغييرات بالتطبيق اللي صارت كالآتي: منها هاي الملفات، استرجاع الإعدادات القديمة، نضغط على هذا الخيار اللي أشرت لكم عليه، نضغط على أول ملف اللي هو حفظ الإعدادات، نضغط على يس بليز ويت، ننتظر. أوكي. أما الخيار الثاني اللي هو هذا، نسترجع الإعدادات من ملف قديم، يعني الإعدادات السابقة راح ياخذ من الملفات. الملف اسمه الداونلود اللي هو هذا، تنزيلات بكل جهاز موجود. لا حد يقول لي وين الداونلود، هو هذا. ملف الهونيستا اللي هو هذا، نضغط عليه، نضغط على هذا الملف، نضغط على أول ملف، موافق، يس بليز ويت. جاي يسترجع الإعدادات من الملف، نضغط على ريستارت اب. هاي الريستارت اب، ننتظر على ما يفتح التطبيق بشكل طبيعي. رجعت عندنا الإعدادات كما هي. هسه شنو الخيار الثاني اللي هو تغيير الصوت؟ تغيير الصوت اللي هو أخير خيار صار، تغيير صوت بالدايركت بالبصمة، انفعل. أما الخطوط والآيموجي كلها موجودة ما تغيرت، مجرد تحدث التطبيق ولا راح يصير أي شيء، الخطوط تظل نفسها. هسه بالدايركت ندخل للدايركت، ندخل لأي محادثة، ندخل لهاي المحادثة. شوف هسه هذا الزر مال تغيير الصوت، نضغط عليه. كل هاي التغييرات عندنا، كل هاي الأصوات، أشكال الأصوات، وفقط هو هذا التحديث. أما بعض الإصلاحات بالتطبيق صارت مشاكل وانحلت والحمد لله، وفي أمان الله. وأما رابط التطبيق راح تلقونه بالقناة بالوصف، بوصف الفيديو بالقناة التليجرام، وراح تلقونه على الميديا فاير مرفوع. وفي أمان الله.